السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي الطلبة، أتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو غادي نشوفوا ميكانيك، واحد ليكزيرسيس في ميكانيك دو بوا في الشابيتر 2 ديال لي كوردوني كارتيزيان. شفنا في لي كوردوني كارتيزيان اللي خرج لنا ثلاثة العلاقات ان او ام ايكال اكس اي بلس y جي بلس زد كا، ولا فيكتور فيتيس هي اكس بوان اي بلس y بوان جي بلس زد بوان كا، غاما هي اكس دو بوان اي بلس y دو بوان جي بلس زد دو بوان كا. هادو شفناهم في الدرس. غادي نخدمو واحد ليكزيرسيس اللي هو مهم في لي كوردوني كارتيزيان وفيه أسئلة متعددة غادي تنفعكم. في l'exercice A, l'équation du mouvement d'une particule M donne R, repère O et JK. هذه لا باز ديال لو repère. attaque X دو T تساوي 1 على 3 T et Y دو T كتساوي لنا T، أما Z دو T كتساوي لنا صفر. جا السؤال الأول في البروميير كيستيون قالك اعطيني ليكواسيون كارتيزيان دو موفمون دو بوان M، اعطيني المعادلة الديكارتية ديال الحركة النقطة ام. جا في السؤال الثاني قالك ديتيرميني لو فيكتور فيتيس اي موديل دو لا فيتيس، ديتيرميني لو فيكتور فيتيس اي موديل دو لا فيتيس. عطيه لو فيكتور فيتيس اي لو موديل ديال الفيتيس. ديتيرميني لاكسيليراسيون وحسب التسارع او باعطي تعبير التسارع دي بوان ام اي لو موديل والموديل ديالو. غادي نجيو نجاوبو على هاد الكيستيون اول. اسمو قالك في الكيستيون اول قالك اعطيني ليكواسيون كارتيزيان، ليكواسيون كارتيزيان. ليكواسيون كارتيزيان غادي نكتبو y بدلالة x أو x بدلالة y. هذه هي ليكواسيون كارتيزيان. عندنا هنا x دو t تساوي 1 على 3 t et y كتساوي لنا t. دونك اش غادي نجيو نديرو؟ غادي تكتب عندك y كتساوي لنا t، غادي تجي تعوضها في x. ها هي x 1 على 3 t هي y، غادي تجي تعوضها بكل بساطة. بغيتي تكتب y بدالة x نكتبوها y بدالة x. y دو t هي 3 x. ها هي ليكواسيون. y تتساوي t جينا عوضناها بلاصة t، هي كتبنا y بدالة x. ها y كتساوي لنا 3 x. ها هي المعادلة. exercice 2 سمو قالك exercice الثاني قالك ديتيرميني لو فيكتور فيتيس. باش كتب exercice 2 قالك عطيه ديتيرميني لو فيكتور فيتيس. باش نلقاو لو فيكتور فيتيس خصك تنطلق من لو فيكتور دو بوزيسيون. اش كنعرفو حنايا ان او ام اش كتساوي لنا الفيكتور بوزيسيون هي اكس اي بلس y جي بلس زد كا، وكتجي مورها تقول له لو فيكتور فيتيس ديال ام ابارتيان ار هي اكس بوان اي بلس y بوان جي بلس زد بوان كا. دونك احنا لقينا التعبير ديال لو فيكتور فيتيس، هو قالك ديتيرمينيه. غادي نديرو خصنا نحسبو x بوان و y بوان. دابا حنا لقينا لو فيكتور فيتيس ياك. دابا قالك ديتيرميني فيكتور لو موديل دو فيتيس. باش نلقاو لو موديل ديال فيتيس خصنا نحسبو x بوان و y بوان و z بوان. حنا بغينا لو موديل ديال فيتيس. ها هو لو موديل. اش كيساوينا لو موديل؟ كدير جابر x بوان او كاري بلس y بوان او كاري بلس زد بوان او كاري. غادي نمشيو نحسبو x بوان و y بوان نعوضوهم. اش عندنا حنايا؟ x بوان دو t هو الاشتقاق ديال x. x بوان هو الاشتقاق ديال x
اش عندنا حنايا؟ عندنا اكس هي 1/3 تي، نديرو لها الاشتقاق كتعطيك هي 1/3. ها هو نديرو الاشتقاق ديال y بوان دو تي هو دي ديال y دو تي فيرا y هي تي، الاشتقاق ديالها هو 1 زاد ان كيساوي 0 يعني الاشتقاق ديالو هو 0. دونك غادي نجيو نعوضو هنايا لو موديل دو فيتيس هو جذر x بوان، غادي نعوضوها ب1/3 او كاري بلس y بوان هي 1 او كاري اللي غادي تخرج لنا هي جذر 1/9 بلس 1. ها هو لو موديل لقينا لو فيكتور فيتيس والموديل ديالو. دابا غادي نجيو نمشيو للسؤال الثالث في ليكزيرسيس 3A في كيستيون 3. اش قال لك؟ عطيلو déterminer l'accélération du poids de m. باش نديتيرمينيو l'accélération خصنا لو فيكتور فيتيس هو لا ديريفي دو لو فيكتور فيتيس، وحنا لقينا لو فيكتور فيتيس نجيو نعطيولو ديريكت ليكسبرسيون ديال لاكسيليراسيون. اش لقيناها؟ هي اكس دو بوين اي في الدرس بلس y دو بوين جي بلس زد دو بوين كا. دونك حنا بغينا لو موديل، حنا لقينا التعبير كتجي تحطولو ديريكت، كتجي لو موديل ديال لاكسيليراسيون قلنا هو جذر اكس دو بوين او كاري بلس y دو بوين او كاري بلس زد دو بوين او كاري. كتجي تحسب هذه كتساوي 0 ما نحسبوهاش. اكس دو بوين هو الاشتقاق ديال اكس بوين هو دي ديال اكس بوين سور دي تي، والاشتقاق ديال اكس بوين جوج نقطات هي لا ديريفي الاشتقاق الثاني هو الاشتقاق ديال لا ديريفي الاول، ولا ديريفي الاول لقيناه الاشتقاق ديالو شحال لقيناه هو 1/3 عدد، والاشتقاق ديال عدد هو 0. قلنا الاشتقاق حنا بغينا اكس دو بوين هو الاشتقاق ديال اكس بوين لقيناه عدد يعني لا ديريفي ديال العدد هو 0. y دو بوين هو الاشتقاق ديال y بوين سور دي تي، و y بوين لقيناه عدد هو 1 يعني الاشتقاق ديالو هو 0. دونك الموديل ديال لاكسيليراسيون ايكال 0. سمو كتستنتج اون ديدوير كو لاكسيليراسيون كيساوي لنا لو فيكتور نيل اون ديدوير كو لا فيتيس كونستون. دونك هذا يساوي لو فيكتور نول دونك لو فيتيس لان الاشتقاق l'accélération ou la dérivée ديال الفيتيس. دونك الفيتيس il est constant.